بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات والأرض وأسبغ عليكم نعما ظاهرة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعو إلى السعير ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله له الحميد إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفد كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلق ولا بعث إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله نزل الكتاب بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله العلي الكبير. صدق الله.